العهد السعودي يؤكد أن تدخل الولايات المتحدة في العراق وسحب قواتها منه هو أكبر خطأين اقترفتهما واشنطن خلال السنوات الأخيرة، ويعلن أن المملكة لن تبدأ بفعل أي شيء إلا بعد إعلان إيران امتلاك السلاح النووي. الفلسطينيون يواصلون اعتصامهم تأكيدا على حق العودة، وعشرات الجرحى خلال مواجهات مع جيش الاحتلال بعدما أطلق الرصاص الحي وقنابل الغاز على المشاركين في مسيرات العودة الكبرى. أمين عام الجامعة العربية يؤكد أن محاولة تعميم تجربة الإسلام السياسي يعني الرجوع إلى أفكار العصور الوسطى، وستؤدي إلى انهيار المنظومة العربية ودخول مجتمعاتها في ثقب أسود. الجيش الروسي يرجح هروب زعيم تنظيم داعش الإرهابي أبو بكر البغدادي من سوريا، ويشكك في أي معلومات تحدد مكانه على وجه الدقة. البنتاغون يؤكد أن مهمته في سوريا لم تتغير عقب قرار ترامب التحضير لسحب القوات الأمريكية، وخلافات بين مسلحي ما يسمى جيش الإسلام تعلق استكمال إجلائهم من مدينة دوما. انتهاء الاجتماع الثلاثي بين مصر والسودان وإثيوبيا الذي عقد في الخرطوم بشأن سد النهضة من دون التوصل إلى أي اتفاق. موسكو تنتقد الاتهامات الغربية لها بشأن قضية سكريبال، وتنفي بأن يكون لها أي علاقة بمحاولة تسميم الجاسوس الروسي السابق، وتطرح عدة أسئلة بشأن هذه القضية. مشاهدينا، نشرة أخبار الثالثة من صوت العرب. أهلا بكم. نبدأ من واشنطن، حيث قال ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان إن الولايات المتحدة اقترفت خطأين في الشرق الأوسط خلال السنوات الأخيرة. أكد الأمير محمد بن سلمان في حديثه لصحيفة تايم الأمريكية أن التدخل في العراق كان خطأ فادحا، وكان يتوجب على الولايات المتحدة الأمريكية ألا تسحب قواتها من هناك وألا تفكك الجيش العراقي. ووصف ولي العهد السعودي هذين الخطأين بالكبيرين اللذين تسببا في ظهور مشاكل في الشرق الأوسط، مؤكدا أن الأخطاء تحدث ولن تتوقف، لكن المهمة تكمن في كيفية تقليلها بأكبر قدر ممكن. شدد بن سلمان على أن المملكة نجحت في إخراج النفوذ الإيراني من إفريقيا بنسبة تجاوزت 95%، مشيرا إلى أن الأمر نفسه ينطبق على آسيا واليمن والعراق. كما تعرض ولي العهد السعودي إلى ملف السلاح النووي الإيراني، إذ أكد أن المملكة لن تبدأ بفعل أي شيء قبل أن تعلن إيران امتلاكها سلاحا نوويا، كاشفا عن أن الرياض تقوم بتجهيز جيشها الذي اعتبرته قويا ومجهزا على أعلى مستوى، ما يجعله أفضل الجيوش في المنطقة. وحول الأزمة السورية، أعرب الأمير محمد بن سلمان عن قناعته ببقاء الرئيس السوري بشار الأسد في منصبه، مشيرا إلى أن تعزيز حكمه يخدم مصلحة الأسد وروسيا وسيتيح لسوريا التخلص من نفوذ إيران. وفي الأخير أكد ولي العهد السعودي أن الرئيس السوري لن يرحل الآن ولن يترك السلطة دون حرب بين روسيا والولايات المتحدة الأمريكية، وهو ما لا يريده العالم، مشيرا إلى أن وقف القتال في سوريا سيناريو شبه محتوم للأزمة. أعطت الإدارة الأمريكية اليوم الضوء الأخضر لبيع أسلحة إلى الرياض، وذلك في ختام جولة ولي العهد السعودي الأمير محمد بن سلمان للولايات المتحدة. أعلنت الإدارة الأمريكية في بيان لها أن قيمة الصفقة بلغت $1,300,000,000، مؤكدة أن هذه الصفقة ستساهم في تعزيز السياسة الخارجية والأمن القومي الأمريكية عبر تعزيز أمن شريك مهم كان وما زال عاملا أساسيا للاستقرار السياسي والتقدم الاقتصادي في منطقة الشرق الأوسط. وكانت إدارة الرئيس الأمريكي دونالد ترامب وافقت على عقود تبلغ قيمتها أكثر من $1,000,000,000 تتعلق بصواريخ مضادة للدبابات في نهاية مارس مع بدء زيارة ولي العهد السعودي. أمر الرئيس الأمريكي دونالد ترامب المسؤولين بدراسة فرض تعريفات جمركية إضافية بقيمة $100 مليار على المنتجات الصينية، في خطوة أخرى من المحتمل أن تثير المخاوف من نشوب حرب تجارية شاملة بين أكبر اقتصادين في العالم. وقال ترامب في بيان له أنه أعطى أمرا بالتحرك في ضوء رد الصين على قراره الخاص بفرض تعريفات جمركية قدرها 25% على واردات صينية بقيمة $50 مليار، والتي تم الإعلان عنها في وقت سابق من الأسبوع الجاري.
وزعم ترامب بأن بكين بدلا من أن تقوم بمعالجة سوء سلوكها اختارت الإضرار بالمزارعين والمصانع في الولايات المتحدة الأمريكية. وفي الأراضي المحتلة واصل الفلسطينيون اعتصامهم تأكيدا على حق العودة، وشارك الآلاف منهم في مسيرات العودة الكبرى التي أطلقوا عليها اسم جمعة الكاوتشو. وأفاد مراسل صوت العرب في فلسطين بأن مواجهات اندلعت بين شبان فلسطينيين والجيش الإسرائيلي الذي أطلق بدوره الرصاص الحي ما أوقع العديد من الجرحى، إصابات بعضهم خطيرة في شرق قرية جباليا شمال ووسط قطاع غزة. وأضاف مراسلنا أن المتظاهرين تعرضوا لوابل من قنابل الغاز ما أدى إلى وقوع حالات اختناق في صفوفهم بعدما أشعلوا النيران في عشرات الإطارات. وتشهد الضفة الغربية مسيرات مماثلة حيث يحضر المتظاهرون كميات كبيرة من الإطارات المطاطية عند حاجز بيت إيل. وفي القدس منع الاحتلال المقدسيين الذين توجهوا إلى المسجد الأقصى من تنظيم أي فعاليات أو تظاهرات حتى الآن. في هذه الأثناء حذر الأمين العام للأمم المتحدة أنطونيو غوتيريس بعد لقائه وفدا من السفراء العرب، حذر إسرائيل من استخدام القوة ضد مسيرات اليوم. كما دعا مبعوث الأمم المتحدة لعملية السلام في منطقة الشرق الأوسط نيكولاي ميلادينوف قوات الاحتلال إلى ممارسة أقصى حد من ضبط النفس، كما دعا الفلسطينيين إلى الابتعاد عن السياج الحدودي في قطاع غزة. هذا فيما طالبت المفوضة العليا للاتحاد الأوروبي للشؤون الخارجية والسياسة الأمنية فيدريكا موغريني إسرائيل بضبط النفس تجاه المظاهرات السلمية في قطاع غزة، مؤكدة على حق سكان غزة في تنظيم مظاهرات سلمية وضرورة ابتعادهم في الوقت نفسه عن الاشتباكات. أما الولايات المتحدة الأمريكية فقد دعت الفلسطينيين إلى عدم الاقتراب من الحاجز الحدودي مع دولة الاحتلال. وقال مبعوث الرئيس الأمريكي دونالد ترامب لعملية السلام في منطقة الشرق الأوسط جيسون جرينبلات في بيان له، قال إن بلاده تحض قادة المظاهرات على أن يقولوا بشكل واضح وقوي إن المتظاهرين يجب أن يحتجوا سلميا من دون الاقتراب من السياج الحدودي. شددت حركة التحرير الوطني الفلسطيني فتح على أن المصالحة ستبقى قائمة وحتمية. وقال الناطق باسم الحركة أسامة القواسمي إن المصالحة هي خيار الشعب الفلسطيني لا خيار حركة حماس، وهي حتمية وطريق الحرية لا يمر إلا عبر الوحدة الوطنية. وكان القاسمي يرد على ما أعلنه مصدر مسؤول في حركة حماس بأن المصالحة لم تعد قائمة، متهما الرئيس محمود عباس بتدميرها. كما أضاف أن من عطل المصالحة هي حماس التي قامت بمحاولة اغتيال الحمد الله وماجد فرج أثناء ذهابهم إلى غزة لإتمام المصالحة، لافتا في الأخير إلى أن الذي دمر المصالحة خلال 11 عاما هو الذي انقلب على الشعب الفلسطيني والحكومة القائمة في غزة وعلى المؤسسة الأمنية. قال الأمين العام للجامعة العربية أحمد أبو الغيط إن محاولة تعميم تجربة ما يسمى بالإسلام السياسي المعتدل في المنطقة بذريعة نجاح هذه التجربة في دولة مثل تركيا ستؤدي إلى سقوط عدة دول عربية. أوضح أبو الغيط خلال حوار صحفي أن توسعة هذه التجربة في البلاد العربية سوف تؤدي إلى دخول مجتمعاتها في ثقب أسود لن تخرج منه أبدا، مع رجوعها إلى أفكار العصور الوسطى وربما انهيار المنظومة العربية بالكامل. وأكد الأمين العام أن ثمة تدخلات عميقة للغاية من قبل إيران في الشأن العربي، قائلا إن هذه حقيقة لا ينبغي الاستهانة بها وهو أمر بالغ الخطورة للأمن القومي العربي.